اتكلمنا قبل كده عن بلتون، اتكلمنا عن القلعة، اتكلمنا عن أجواء. النهاردة هتكلم عن الأكواد الوهمية، الأكواد المشبوهة. المعروف إن عشان أي حد يقدر يتعامل في البورصة لازم تسجل بياناتك ويطلع لك كود شخصي بيفضل معاك طول الحياة ما بيتغيرش. الكود ده هو اللي بتقدر تتعامل بيه في بيع، في شراء، أو التداول أسهم يعني. طبعا بعض الكبار مضاربين في البورصة بقى اللي عايزين يلعبوا في البورصة، يبيعوا ويشتروا بعيد عن أعين الرقابة، إذا كان عضو مجلس إدارة، إذا كان مالك كبير أو إلى آخره، لأن تحركات الناس دي كأسهم لازم تبقى بإعلان مسبق. فبيجيبوا بقى موظفين عمال عندهم بيعملوا أكواد لأقارب من الدرجة الرابعة والخامسة، تمام، وبيحتاطوا طبعا الأمر بأوراق وكده، وبيستخدموا الأكواد دي في مضاربات وهمية لرفع الأسعار والضحك على صغار المستثمرين. الحقيقة البورصة قامت بتنقية الأكواد أكتر من مرة، وكان في صعوبة. عدد المكودين وصل لحوالي 3 مليون شخص، عدد المتعاملين كان أكتر من 300 ألف شخص. لكن برضه بنقول رغم التنقية الظاهرة ما زالت موجودة ولم تختفي. هنحكي قصة كده. أحد تجار الأخشاب يمتلك حصة أغلبية في شركة مدرجة في البورصة، دي حقيقة وموجودة دلوقتي يعني الفترة دي. هو وأخوه، أحد المستثمرين دخل اشترى حوالي 200 ألف سهم في الشركة المملوكة لتاجر الأخشاب. الأسهم دي تقترب من نسبة 5% من أسهم الشركة. لما اشترى الشركة دي، شركة السمسرة اللي بيتعامل معاها يعني الراجل المستثمر ده، قالت له خد بالك، عشان لو انت اشتريت أسهم تاني هتصبح فعليا مالك ل5% من الشركة، وبالتالي يجب انك تخطئ إدارة البورصة، وطبعا لها تأكيد إفصاحات وإجراءات والكلام ده كله. لحد هنا الموضوع طبيعي. لكن فجأة السهم بدأ ينزل من 17 جنيه لحد ما وصل ل 10 جنيه. ازاي؟ الراجل يعني مستغرب. طيب، النقطة الثانية، المستثمر ده جاله تليفون من تاجر الخشب اللي هو مهيمن على الشركة، بيقول له ايه؟ عاوز تتخلص من أسهمك أو أي نسبة منها، تمام، أو عاوز تظبط الدنيا، ادفع 3 جنيه على السهم الواحد كاش، وأنا نقدر خلال أسبوعين 3 4 نرفع لك السهم من 10 ل 15 جنيه عشان تعرف تبيع. يعرف يبيع ويتعامل، ده راجل يعني شارب بسعر عالي برضه. المهم الراجل المستثمر ده رفض، راحوا ضاغطين عليه بشوية حركات بيع وشراء على الأسهم والكلام ده كله، وصل لأقل من 7 جنيه. بعد كده اتصلوا بالمستثمر تاني وكرروا العرض، قالوا تدفع 3 جنيه عن كل سهم ونرفع لك السهم وتخش تتعامل معانا أو مع الناس دي في الأكواد اللي تبعهم. طب إذا هنا دي نحط تحتها 100,000 خط، لأن دي الأكواد الوهمية بتتكلم عنها، مش معروف أصحابها مين، لكن غالبا بتبقى لموظفين عند المضاربين أو لأقارب من الدرجة الرابعة. الحالة دي وعشرات من حالات المضاربات على أسهم محدودة السيولة تستخدم فيها الأكواد الوهمية في المضاربات. وهنا لازم نسأل سؤال: فين دور الرقابة المالية؟ فين دور إدارة البورصة؟ بدل من إيقاف تداول سهم أو إلغاء التغير السعري، شوفوا مين اللي بيتلاعب، مين وراء الأكواد الوهمية دي اللي بتستخدم في المضاربات. بنكرر تاني دقنا للبورصة المصرية وهيئة سوق المال، من فضلكم لازم نظرة، لأن في النهاية دي كلها فلوس لمستثمرين مصريين صغيرين اللي يهمونا برضو، تمام، إن هم ناس يعني خلاص اشتغلوا في البورصة ورجلهم جت، فمش هيبقى السوق تعبان وهنجيب عليهم كمان تلاعبات بأكواد وهمية. نخرج فاصل إعلاني ونرجع لكم تاني نكمل حلقتنا. مصر لتأمينات الحياة تقدم لعملائها وثيقة مصر
استثمار ورعاية، أول وثيقة تتيح للعميل كافة احتياجاته. استثمار، حماية تأمينية، تغطيات الأمراض الحرجة. يمكنك الاقتراض بضمان الوثيقة بدون فوائد. مصر لتأمينات الحياة، الحاصلة على التصنيف الائتماني من مؤسسة AM Best العالمية. مصر لتأمينات الحياة، اسم عريق يتردد وثقة تتجدد. أكبر شبكة فروع في مصر. خدمة العملاء 19 4 46.